أمي كتير. مش حبسوها مش حبسوها. هغنيها للإكس. هذه الأغنية اللي واحد صاحبي بحبه جدا. دي الأغنية يلا يا ياسر سمع عمو. بحبك يا صاحبي وأنا لسه بحبي وأنا مسنود عليك أخويا وحبيبي من الأوجاع طبيبي حلو حياتي بيك. هتبقى مامتي واللي هي بتاعت وائل جسور اللي هي أنت نفسك كنت حلم في يوم حلمته فضلت عافر في الحياة لغاية ما طلته. إيه التعبة والحلاوة دي أقسم بالله. هغني لكريم جاري والاغنيه يعني الاغنيه اللي عاملاها يعني ابن الجيران اللي فوق دماغي عمال يبذبذ كده ويلاغي وانا اللي ببذبذ اصلا. يا راجل ده الجار للجار. الجار للجار مش معاك انت بالذات. اغني والدتي والاغنيه ست الحبايب يا حبيبه يا اغلى من روحي ودمي. أغني لحبي أغني لصاحبتي أغنية تامر عاشور ذكريات كدابة دي يا لأمي ست الحبايب يا حبيبة. إيه القرف ده يا جدعان في إيه؟ الأغنية بتاعت شواحب وكمال وهتبقى لواحد صاحبي. الأغنية اللي بتاعت رني قال لي عايزك تجيلي أنا نايم راقد في سريري قلت له خالصة مسافتي السكة كنت فاكره أخويا وزميل. هغني لماما ست الحبايب يا حبيبة.